أهلا بكم في الدرس 98 من دروس حروفي الجميلة. هيا نبدأ. هذا كتاب حروفي الجميلة وهو يتألف من 3 أجزاء، كل جزء يحتوي على 200 صفحة. من يرغب في الحصول على نسخة فليرسل لي على هذا الإيميل. ثمن النسخة 40 يورو. هيا نقرأ ثم نكمل. ض ضبع. ضيف. ضحى. ضيوف. ضلع. ضرع. مضرب. فضل. هيا نكتب الحرف الناقص. ض فتحة، ض ضمة، ضي كسرة أو ضاد سكون إض. الكلمة الأولى ضبع، ض مفتوحة. الكلمة الثانية ضباب، ض. ضيوف، ض. ضحل، ض. ضفدع، ضي. مضغ، إض. هضم، إض. الآن كم شكل لحرف الضاد؟ 4. هذا هو الشكل الأول، ضاد في أول الكلمة، مثل ضبع، ضباب، ضحل. الشكل الثاني ضاد في وسط الكلمة، مثال بيضة، قضم، مضرب. والآن الشكل الثالث وهو ضاد متصلة في آخر الكلمة تتصل مع الحرف الذي قبلها، مثال حامض، بيض، بعض. والآن مع الشكل الرابع ضاد منفصلة في آخر الكلام، مثل قرض، فاض، قرض. أقرأ وألاحظ شكل الضاد. السطر الأول ضاد في أول الكلام أو في أول الكلمة، ضيف، ضفدع، ضباب، ضحل، ضحك، ضابط. الآن ضاد في وسط الكلمة، مثل بيضة، قضية، غضنفر، عضلة، هضم، مضرب. الآن ضاد متصلة مع الحرف الذي قبلها في آخر الكلمة، ركض، بيض، نابض، نبض، فيض، فائض. الآن ضاد منفصلة في آخر الكلمة، مثال فاض، قرض، بيوض، قرض، عرض، قوارض. الآن هيا نصل الحرف مع الصورة المناسبة ثم مع الكلمة المناسبة. الحرف الأول ضاد في أول الكلمة، ضبع. هذه كلمة ضبع، هذه الضاد المتصلة في أول الكلمة. الثانية ضاد متصلة في وسط الكلمة، مضرب. هذه كلمة مضرب، هذه هي الضاد المتصلة في وسط الكلام. الآن ضاد متصلة في آخر الكلام، بيض.
هذه كلمة بيض. هذه هي الضاد المتصلة في آخر الكلام، لقد اتصلت مع الياء. الآن ضاد منفصلة، بعوض. هذه كلمة بعوض. هذه هي الضاد المنفصلة. الآن هيا نكتب الضاد المناسبة في الكلمة. قضم، ضاد في وسط الكلمة. بيضة في وسط الكلمة. قرض، ضاد منفصلة. مريض اتصلت مع الحرف الذي قبلها. فضل في وسط الكلمة. مضغ في وسط الكلمة. ضبع في أول الكلمة. ضيوف في أولها. ضماد في أولها. رضوض، ضاد اتصلت مع الواو وضاد منفصلة. ضرس اتصلت مع الراء، ضاد في أول الكلمة. ضباب اتصلت، ضاد في أول الكلمة. مضرب، ضاد في وسط الكلمة. الآن مع الضاد الممدودة بالألف ضا، الضاد الممدودة بالواو ضو، الضاد الممدودة بالياء ضي. الأمثلة على ضا: ضابط، ضاع، قضاء، ضاق. الأمثلة على ضو: موضوع، خضوع، فضول، نضوج. الأمثلة على ضي: رضيع، مضيء، قاضي، راضي. أقرأ وأكمل النمط. ضا، ضو، ضي. ضا، ضو، ضي. السطر الثاني: ضو، ضو، ضا. ضو، ضو، ضا. السطر الثالث: ضاع، ضاع، ضاق. ضاع، ضاع، ضاق. السطر الأخير: ضرس، ضرس، ضرع. ضرس، ضرس، ضرع. هيا نكمل الكلمات بضا أو ضو أو ضي. الآن الكلمة الأولى وضوء، ضو. الثانية ضائع، ضا. الثالثة فضاء، ضا. الرابعة أعضاء، ضا. الخامسة إمضاء، ضا. السادسة مضيء، ضي. السابعة رضيع، ضي. الثامنة ضابط، ضا. هيا نجد الكلمات التي فيها ضاد مفتوحة ضا. ضبع، مضرب لا. بعوضة نعم. ضيوف لا. عضلة نعم. بيضة نعم. ضرير نعم. الآن نصل الكلمات التي فيها ضو. ضباط نعم. ضحى نعم. مضرب لا. ضيوف نعم. بعوضة لا. عضد نعم. الآن مع الكلمات التي فيها ضي. ضفدع نعم. مضرب لا. ضرس نعم. ضياء نعم. ضلع نعم. ضيوف لا. ضماد نعم. الآن مع الكلمات التي فيها ضاد فوقها سكون إض. مضرب نعم. قضم نعم. ضياء لا. هضم نعم. ضلع لا. غضبان نعم. فضفاض نعم.
فضفاض أي عريض واسع. هيا نجد الكلمات ثم نركب هذه الكلمات. الكلمة الأولى ضباب، ض إب آ إب، ضباب. الثانية أضراس، أ ضاد أض، إرآ أضرا، إس سين، أضراس. الثالثة أمراض، ألف ميم أم، إرآ را، أمراض، أمراض. الآن ضبع، ضاد باء عين، ضبع. الأخيرة أرض، ألف راء ضاد أرض. هيا نركب. ضبع، ض إب إع، ضبع. ضر إغآ، ضرغا، إم ضرغام. ما إر إي مري إض مريض. ضي إف شدة ضفة، تاء مربوطة ضفة. الآن ضرع، ضي إر ضر إع ضرع. الآن أرض، أ إر إض أرض. عريض، ع إر إي عري إض عريض. أخضر، أ إخ أخ ض إر أخضر. قرض، ق إر إض قرض. نركب. قرش، ق إر قر شين قرش. مضيق، م ضاد ياء مضيق مضيق. بيض، ب ياء بي ضاد بيض. مضرب، م إض مض را بن. قوارض، ق واو ألف قوا ري ضن. ضفدع، ضي إف إد إع ضفدع. مض ما إمآ مضمار. مضرب، ميم ضاد مض را بن. هيا نحلل هذه الكلمات. مضيق، ميم ضاد ياء قاف. ضفدع، ضاد فاء دال عين. مرض، ميم راء ضاد. مضرب، ميم ضاد راء باء. عضلة، عين ضاد لام تاء مربوطة. ضرغام، ضاد راء غين ألف ميم. بيضة، باء ياء ضاد تاء مربوطة. ضرس، ضاد راء سين. هيا نساعد ضحى في البحث عن الكلمات الضائعة. الكلمة الأولى ضبع. هيا نكتب ضبع. ضاد باء
عين. الثانية مضرب، هيا نكتب مضرب، ميم ضاد راء باء. الثالثة ضفدع، هيا نكتب ضفدع، ضاد فاء دال عين. الكلمة الرابعة ضرس، هيا نكتب ضرس، ضاد راء سين. الكلمة الخامسة بيضة، باء ياء ضاد تاء مربوطة. الآن هضم، هاء ضاد ميم هضم. الآن بعوض، باء عين واو ضاد. الآن ضباط، ضاد باء ألف طاء. الآن ضياء، ضاد ياء ألف همزة. هيا نكتب أسماء الصور بالحروف ثم نكتب الكلمة كاملة. الصورة الأولى باء عين واو ضاد تاء مربوطة. ما هذه الكلمة؟ بعوضة. الثانية ضاد باء عين. ما هذه الكلمة؟ ضبع. الثالثة ضاد فاء دال عين. ما هذه الكلمة؟ ضفدع. الآن ميم ضاد ألف راء باء. ما هذه الكلمة؟ مضارب. الآن ضاد ألف باء طاء. ما هذه الكلمة؟ ضابط. والكلمة الأخيرة عين ضاد لام ألف تاء. ما هذه الكلمة؟ عضلات. هيا نقرأ ثم نكمل بنفس الطريقة. ض ض ض ضبع. ض ض ض ضيف. اض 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 فضل. اض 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 هضم. ضو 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 ضيوف. ضو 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 ضحى. ضي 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 ضرس. ضي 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 ضفدع. ضاد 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 مرض. ضاد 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 عرض. ضا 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 ضاع. ضا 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 ضاق. الدرس الخامس عشر. هيا نقرأ. اضحك مع حرف الضاد. أنا ضحى. أنا وضاح. ذهبنا إلى ضفة البحيرة. ضاع الضفدع يا وضاح. إنه في جيب رضوان. هذا هو الضفدع في جيب رضوان. هيا نجيب عن هذه الأسئلة. اكتبوا من الدرس أسماء فيها حرف الضاد.
ضحى، رضوان، وضاح. إلى أين ذهب وضاح وضحى؟ ذهبا إلى ضفة البحيرة. أين اختبأ الضفدع؟ اختبأ في جيب رضوان. السؤال الرابع: اقرأ ما قال الضفدع لرضوان. قال له: سأخبرك ب5 أسرار. أنا حيوان برمائي أعيش على اليابسة وفي الماء. فراخي الصغيرة تسمى شراغيف، هذه هي الشراغيف. ليس لي ذيل وعيناي جاحظتان. لساني معلق بمقدمة فمي أقذفه للخارج لأصطاد الحشرات، هذا هو لسان الضفدع. أدفن نفسي بالطين في فصل الشتاء، هذا هو الضفدع يدفن نفسه بالطين. شكرا يا صديقي الضفدع. هيا نلعب مع الألوان. كيف سنلعب مع الألوان؟ انظروا. نضع في الدائرة إشارة صح أو إشارة خطأ. مثلا أحمر، هل كلمة أحمر كتبت باللون الأحمر؟ نعم. انظر إلى كلمة أخضر، هل كلمة أخضر مكتوبة باللون الأخضر؟ نعم. الآن أزرق، هل كلمة أزرق مكتوبة باللون الأزرق؟ نعم. زهري، هل كلمة زهري مكتوبة باللون الزهري؟ لا، خطأ. هكذا سنكمل. هيا نكمل. زهري مكتوبة باللون الزهري، نعم. أبيض صحيح، مكتوبة باللون الأبيض. أحمر خطأ، كتبت بالأسود. أخضر خطأ، كتبت بالأحمر. أصفر خطأ، كتبت بالأسود. أسود خطأ، كتبت بالأحمر. أحمر صح، كتبت بالأحمر. أخضر خطأ، كتبت بالأسود. أصفر صحيحة، مكتوبة بالأصفر. أسود خطأ، أسود صح، مكتوبة بالأسود. أحمر خطأ، مكتوبة بالأصفر. أصفر خطأ، مكتوبة بالأحمر. بنفسجي صحيحة، كتبت بالبنفسجي. بني صحيحة. أصفر صحيحة. بني خطأ، كتبت بالأصفر. بنفسجي خطأ، كتبت بالأخضر. أحمر خطأ، كتبت بالأخضر. أسود صح، مكتوبة بالأسود. برتقالي خطأ، مكتوبة بالأحمر. أخضر صحيح، مكتوبة بالأخضر. برتقالي صحيح، مكتوبة بالبرتقالي. أسود صحيح، مكتوبة بالأسود. أحمر خطأ، كتبت بالأخضر. أخضر خطأ، مكتوبة بالأحمر. أزرق صح. زهري خطأ، مكتوبة بالبنفسجي. أخضر صح. بنفسجي خطأ، مكتوبة بالأحمر. أزرق خطأ، مكتوبة بالأسود. نشيد حرف الضاد. هيا نقرأ. أنا الضابط، أنا الضابط، أنا فوق كتفي نجمة. اسمي يبدأ بحرف الضاد، فهذا وحق الله نعمة. حرفي مميز، حرفي مقدس، حرف الضاد أكبر منا. خلقه الله للغة الضاد وليس لغيرها، فهو أوحد. لغة الضاد يا أحفادي هي لغة أهل الجنة، تعلموها يا أحفادي، فذلك فضل وذلك منة. أعزائي، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. لقد رن الجرس. إلى اللقاء في الدرس القادم.